راديو فجر يقدم أكثر قرباً مع علاء الدين حسو. نرحب بكم متابعي راديو فجر مع هذه الحلقة الجديدة من أكثر قرباً. الغارات الإسرائيلية المتكررة المستمرة منذ سقوط النظام وقبله وحتى الآن، ما استراتيجيتها؟ ما الهدف؟ ما الغاية منها؟ كيف يمكن أن نفهمها بشكل أوسع؟ هذا ما سنناقشه بعد الفاصل مع الكاتب والصحفي الأستاذ أحمد مظهر سعدو. أكثر قرباً، برنامج سياسي يناقش خبراً أو حدثاً بشرح أبعاده وتداعياته. أهلا بك أستاذ أحمد، ضيفا عزيزا على راديو فجر. أهلا وسهلا بكم، كل التحية وللمستمعين والمشاهدين. نرحب بك أستاذ أحمد، ومباشرة نبدأ بهذه الغارات، وربما يكون النقاش هذه الغارات الكثيرة. هل هناك من استراتيجية محددة لإسرائيل حول هذه الغارات؟ ما الغاية من كل هذه الغارات وهي تعلم تمام المعرفة بأن سوريا يعني مدمرة أصلا؟ تفضل. يعني هو إسرائيل تشعر بحالة من الانتفاج الكبير بعد أن أدركت أنها انتصرت على الشعب الفلسطيني في غزة وعلى جنوب لبنان، وهي أصبحت القوى الضاربة في المنطقة. الأمريكيين والمعطاة كارت بلانش يقال على ما تفعله بالمنطقة، فهي تدرك أنها تستطيع فعل أي شيء، وهي تعرف تماما أن الوضع في سوريا الحالي ليس وضعا عسكريا قويا، وبالتالي الوضع خارج من هيمنة لنظام القهر الأسدي لفترة طويلة، وبالتالي لا إمكانية اليوم لأي مواجهة مع الحكم الجديد. فهي تمارس هذا القمع والقتل، تصف حتى أنها أنهت حالة العتاد الكلي للجيش السوري السابق، ولم يعد هناك عتاد. هي اليوم تحاول الاستمرار في عنجهيتها وممارساتها هذه من أجل مسألتين اثنتين. الأولى هي في محاولة لتقسيم الوضع السوري وتذرر الوضع السوري فيما لو استطاعت، وخاصة أنها تلعب على الوتر الطائفي خاصة، وأيضا أحيانا الوتر الأثني، وهذا تعمل عليه بالتأكيد فيما لو استطاعت. وإن لم تستطع فهي على الأقل تدفع من خلال هذا الضغط، وهي تحارب كما نعلم حتى في غزة، تحارب وفي نفس الآن تقول أنها تحقق على طاولة المفاوضات ما تنتجه على أرض المعركة. بمعنى آخر، ضغط من أجل الوصول إلى توافقات واتفاقات وتفاهمات، وهي فعلا تريد في سوريا أن يكون هناك تفاهم جديد، اتفاق سلام، أيا كان يعني التسمية التي تريدها إسرائيل. لكن حقيقة حتى الآن هذا الموضوع غير منجز. الإدارة الجديدة تتحدث عن اتفاق 1974 فض الاشتباك الذي ما زالت متمسكة به الإدارة الجديدة، لكن إسرائيل تركته واخترقته، وأدت إلى أن القوات الإسرائيلية أصبحت يعني ليست فقط في المنطقة العازلة، بل تجاوزت ذلك إلى مناطق أخرى. أنا باعتقادي قادم الأيام سيشهد حالة جديدة، وهي الاستمرار في ذلك من أجل أيضا الضغط على الدولة التركية. ترى إسرائيل أن الدولة التركية الآن متحالفة بشكل كبير ولها نفوذ في الواقع السوري، وبالتالي تحاول أن تمنعها من إقامة يعني كان اتفاقيات. ممكن نقول أستاذ أحمد، يعني هذا تفسير لتوقيت هذه الغارات، يعني باعتبار الرسائل كما يقولون إلى تركيا تدخل. هل أنت موافق بهذه أو مع هذه النظرية تراها مقبولة؟ أحد عوامل أو الأسباب التي تدفع إسرائيل إلى الضغط في هذا الاتجاه موضوع إما إنها فكرة اتفاق الدفاع المشترك المزمع والمتوقع أن يكون بين الدولة الجديدة إسرائيل والدولة التركية، أو على الأقل يعني تقويض أركان القواعد العسكرية التي يعني تعتبر إسرائيل أنها من الممكن أن تشير عليها خطرا كما لو أقامت تركيا أو كان في حمص أو في أي بقعة من الجغرافيا السورية. فهي تعمل على إنهاء ذلك، لكن هي أيضا يفترض أن تدرك بأن تركيا دولة في حلف الناتو، وهي قادرة على فعل الكثير
وبالتالي لا تستطيع أن تمارس عنجهيتها على تركيا. نعم. طيب طبيعة، هل من معلومات عن طبيعة أهدافها أستاذ أحمد؟ يعني في شيء معلومات عن طبيعة هذه الأهداف؟ يعني الأهداف كما نعلم منذ البارحة، يعني مركز البحوث هو مركز مدمر بالأساس وليس فيه شيء حقيقة، وضربة معنوية للدولة السورية الجديدة، لأن ساكن برزي هو جزء من مدينة دمشق، وبالتالي يعني هذا الانفجار الكبير الذي حصل هو تخويف إن صح التعبير للسوريين وللإدارة الجديدة أيضا. أما في حمص فهو بالقرب، يعني هو استهداف للقاعدة التي يفترض أن تنتج كقاعدة عسكرية تركية في تنف في منطقة تيفور، وهي بدل السياق يعني تحاول كما قلت منع الأتراك من إقامة قاعدتهم في هذه المنطقة. لكن في حما أنا باعتقادي هو يعني إنهاء لحالة بعض العتاد المتبقي، يعني هناك بعض العتاد في مطار حما العسكري تريد إنهاءه، كما أنهت كل العتاد العسكري الموجود في معظم أنحاء الجغرافيا السورية، أو القواعد أو المطارات أو حتى الكتائب والألوية التي كانت تابعة لجيش النظام السابق. هي اليوم تمارس أيضا نفس الشيء، وباعتقادي أنها أيضا تعرف أن الطائرات الهليكوبتر التي خرجت من أجل الاحتفال بعيد الثورة السورية من مطار حما على ما يبدو، وإسرائيل طبعا تراقب الوضع وتعرف أكثر منا جميعا أين توجد هذه الطائرات، فباعتقادي هي حاولت إنهاءها أو إنهاء وجود أي طائرة عسكرية سورية تابعة للإدارة الجديدة. طيب هل ممكن تجر المنطقة لحرب؟ يعني هذا سؤال، هل هذه التصعيدات أنا أستبعد ذلك بمعنى أنه أن تجر تركيا إلى حرب تفصيل. أنا أعتقد أن تركيا كما قلت قبل قليل هي جزء من حلف الناتو، وهي جزء مؤسس في حلف الناتو، وبالتالي إسرائيل تعرف تماما أنه لا يمكن اللعب مع تركيا في هذا السياق. هلا هي تحاول الضغط سواء كان سياسيا أو عسكريا من أجل منع اتفاق دفاع مشترك بين سوريا وتركيا، ستحاول أن تفعل ذلك، لكنها لا تستطيع أن تتعدى بشكل عسكري ومباشر على الدولة التركية، وتعرف أن تركيا لديها إمكانيات عسكرية كبيرة، ولا أعتقد أن حتى الإدارة الأمريكية توافقها على فتح معركة مع تركيا. يعني ترامب كما نعلم علاقته طيبة وجيدة مع رجب طيب أردوغان، وبالتالي لا أعتقد أنه في وارد السماح لها، لأن إسرائيل طبعا كما نعلم جميعا أي عمل عسكري تقوم به مهم في المنطقة تأخذ موافقة الأمريكان أولا، لأنه أساسا من يمدها بالسلاح، من يعطيها هذا الاستمرارية في العمل العسكري وأمريكا بالتأكيد، وبالتالي لا يمكن ألا تكون على توافق وتفاهم مع الإدارة الأمريكية وخاصة إدارة ترامب. لذلك أنا باعتقادي لن يكون هناك معركة، وأيضا الأتراك عاقلين ولا يمكن أن يفتحوا معركة مباشرة مع الكيان الصهيوني، لكن بالتأكيد هناك دعم. وأنا شخصيا هنا أقول لابد من الاستعجال، يعني إذا كانت فكرة إقامة دفاع مشترك اتفاقية جديدة بين تركيا وسوريا فلنسرع بها، لأن الوضع خطير فعلا، وما يجري هو قصف واستمرار للمقتلة واستمرار لقتل السوريين، وأيضا في نفس الآن هو يعني يساهم في خسارة المد الشعبي لا أخفيك للإدارة الجديدة بسوريا، لأنه الاستمرار في القصف وعدم الرد، وطبعا هنا أنا لا أقول يجب الرد لأنه لا إمكانية للرد، وإذا ردت ستدمر سوريا، لكن الناس الطبيعيين العاديين يعني ينظرون المسألة على أنها إشكالية، يعني كيف لا ترد، وبالتالي استمرار ذلك هو خسارة شعبية الإدارة الجديدة، وهذا ما لا نريده حقيقة. طيب لأن الوضع في على سيرة حديثك أنه ما يعني تجد بأن من المفيد للدولة السورية الآن أن تعقد يعني اتفاق مع الدولة التركية كمصلحة كحماية، ولكن بين قوسين ألا يمكن أن نسميه هذا تعارض؟ يعني اعتبار إسرائيل حليف للناتو صديق يعني، وهي بالناتو تركيا هذه يعني هناك معوقات دولية نتيجة التحالف الناتو بحيث تمنع هذه الاتفاقية على حيز الوجود تظهر، أم لا علاقة لها؟ لا أعتقد أن بنص حلف الناتو أو نصوص
التوافقات والتفاهمات داخل حلف الناتو. هناك نص يقول أنه ممنوع على الدول العضوة في حلف الناتو أن تقيم اتفاقية دفاع مشترك مع أي دولة. لا أعتقد. طبعا لماذا؟ لأن الاتفاق سيكون مع تركيا، يعني لا يلزم اتفاق الدفاع المشترك بين دمشق وأنقرة، لا يلزم كل أعضاء حلف الناتو على الإطلاق، يلزم فقط تركيا، وبالتالي لا أعتقد ذلك. وأيضا أنا أقول أن هكذا اتفاق فيما لو حصل أيضا سيكون هناك توافق تركي أمريكي حوله، يعني لن يكون خارج إطار العلاقة التركية الأمريكية أو في تضاد مع ما تريده. وبدلالة أن يعني كما تم التسريب منذ أمس من أن مجيء ترامب إلى السعودية من الممكن أن يلتقي، ممكن جدا أن يلتقي. على سيرة هذه النقاط مهم جدا أستاذ أحمد، يعني مهم جدا فعلا. حاليا يمكن نقول أن شاطرة إسرائيل باستغلال الوضع الدولي بانشغالات معينة وتنفذ ما تريد أن تفعله منذ التاريخ، نعرف ذلك، يعني منذ بداية الدولة الكيان الذي ظهر على الوجود. والسؤال هنا ترامب وصراعه، هناك من يقول بأن أراد أن يوقف الحرب بأوكرانيا، فشل. أراد أن يجد حلا مع الفلسطينيين أو بهذه أيضا فشل. وبالتالي هناك من يقول بأنه فش خلقه، يعني بعملية اللي بسميها بالرسوم الجمركية. والآن العالم والبريكس، يعني المجموعة الأوروبية، كله منشغل كيف يمكن ما بين أنه يرد أو ما يرد على ترامب، يهدي ولا بده يرد. إسرائيل استغلت هذا الوضع وبالتالي قامت بهذا العمل. هذا راح أربطه يعني مع حضرتك إذا أفتنا الموقف الدولي من هذه العمليات. هل يعني ما حدا منتبه ولا سائل؟ يعني هو الإدارة الأمريكية الجديدة وخاصة ترامب يحاول ما استطاع تحقيق المصالح الأمريكية أولا. يعني صحيح أنه كان في باله وقف الحرب في أوكرانيا ولديه الكثير من التخطيطات إن صح التعبير من أجل إنجاز استراتيجيات أمريكية على مستوى العالم، لكنه لم ييأس بعد، وبالتالي هو مستمر ضمن إطار المصلحة. يعني هو لن يعطي اتفاقا لوقف النار في بين روسيا وأوكرانيا بالمجان على الإطلاق. إن لم تستفد أمريكا لن يكون هناك اتفاق. وبالتالي أنا باعتقادي هناك ضغط مستمر في أوكرانيا على زيلينسكي من أجل توقيع الاتفاق الخاص بالمعادن الثمينة مع أمريكا. وفيما لو حصل فيمكن أن نصل إلى نتائج معينة، وسنصل أنا باعتقادي سيبقى وراء ذلك. وحتى الاتفاق النووي الآن هناك يعني تزحف إيران باتجاه أمريكا من شأن الاتفاق النووي أيضا ضمن المصلحة الأمريكية ومن ضمنها طبعا الإسرائيلية. لكن فيما يتعلق في باقي ملفات العالم، موضوع الضرائب، عقلية التاجر يعمل بها على مستوى العالم، وبالتالي الضرائب واستمرار ذلك، ويعني قضايا لها علاقة بإعادة صياغة القضية المالية بالنسبة للأمريكان. هو يريد حقيقة أن يقال عنه بأنه حقق الكثير للخزينة الأمريكية. يعني هذا الموضوع مهم بالنسبة له، وأعتقد هو من أهم المسائل التي طرحها في حملته الانتخابية وهو ينفذها الآن. هلا قد لا يتحقق كل شيء، يعني طرح موضوع تهجير غزة لم يتحقق وليس سهلا أن يتحقق، لكنه ما زال مطروحا هذا الموضوع. بدلالة أن الإسرائيليين منذ يومين أنشأوا إدارة خاصة لمن يريد أن يسجل اسمه تهجير من غزة باتجاه الخارج، إدارة إسرائيلية، بمعنى هي تنفيذ لما قاله ترامب. أنا باعتقادي أن الأمور ما زالت يعني لها وقتها، والإدارة الأمريكية تعمل ذلك وهي مستمرة في سياساتها المطروحة. وباعتقادي بالسياسة لا يوجد شيء يحصل بلمحة بصر، لابد له من وقته، أن يأخذ وقته حقيقة. وبالتالي أوكرانيا سوف تقف حربها أنا باعتقادي، وأيضا الوضع الفلسطيني بكل أسف يعني نأمل أن يقف قريبا وينهي هذه الحالة. لكن أنا باعتقادي لم يعد هناك من أمل لحماس أن تبقى تقود غزة بأي شكل من الأشكال. قد تبقى بشكل ما لكنها لن تقود غزة. والوضع العربي والإسلامي بكل أسف وضع مترهل غير قادر على دعم الفلسطينيين، ولكنه يعني بالتأكيد سيحقق بعض المصالح المشتركة للأمريكان والفلسطينيين. لكن باعتقادي أن الأمور القادمة أيضا
ممكن أن تغير في بعض القضايا. السوريين لا شك أن الضغط مستمر، وحتى الأمريكان من الممكن جدا أن يسمعوا الشرع فيما لو اجتمع مع ترامب في جدة أو في الرياض على أنهم يريدون اتفاق سلام مع إسرائيل. طيب اعتقادي خلينا جدا أن يضغط. يعني ربما أستاذ أحمد نحن دخلنا بنقطة ونعيد على سوريا بختامة اللقاء. يعني هناك من يقول بأن ما حدث وما جرى هناك شبه اتفاق دولي يعني راضي بين تحت يريد سوريا بلا أظافر، عبارة عن دولة بلا جيش، وأي مكان يمكن أن ينبت لها هذا الأصفر إسرائيل قامت بقلعه، أي كأنها نصبت شرطي المنطقة. كما لبنان. نعم كما لبنان، يعني تريد إسرائيل وأمريكا معها لبنان أيضا وسوريا بلا نعم. هذا الكلام اشتغل عليه. هل يستطيعون ذلك؟ يعني الوضع اللبناني في قادم أيام وإيران ممكن أن توافق بشكل ما من أجل صالحها النووي، ولكن لا أعتقد ذلك ممكنا مع السوريين، لأن سوريا دولة كبيرة وبالتالي هناك هم حاليا من الممكن أن يكون هناك تفاهمات. هناك هم كبير لإنجاز وحدة سوريا تجمع كل القوى داخل دولة واحدة، وهو فرش العقوبات، وهو أيضا موضوع اشتغل عليه. لذلك يمكن يعني تنازل نسبيا جدا ما قد يكون تحديد اتفاق ضد الاشتراك 70 وقد لا يكون اتفاق سلام كامل كما لكن الإدارة الأمريكية باعتقادي سوف تصنع رسم من أي مسألة جديدة في المنطقة تكون في إسرائيل آمنة، وهذا تريده الإدارة الأمريكية. في الخاتمة إذا في شيء، نحن نشكرك أستاذ أحمد مصدر سعدة الكاتب والصحفي في هذا اللقاء من أكثر قربا. سأترك أقل من دقيقة إن كان هناك إضافة كعادة البرنامج نقول نحن. تفضل. يعني أنا أقول أن الوضع بالنسبة لإسرائيل أخطر، هناك تحديات كبيرة في الوضع السوري الجديد والإدارة الجديدة، لكن الأهم والأخطر هو وضع إسرائيل، وبالتالي يفترض على الجديدة أن تنجز الحالة الوطنية بشكل سريع. هذا يمنع العدوان والتدخل الإسرائيلي في الوضع الداخلي السوري، سواء بالنسبة للاتفاق مع الجنوب والتفاهم مع في جبل العرب والسويداء، أو حتى في إطار تنفيذ اتفاق قسد من أجل إنجاز حالة وحدة سورية حقيقية، وإن حالة حلول حتى قانونيا نظاميا وإداريا في الساحل السوري من أجل لا يكون هناك أي إمكانية لتذرر الوضع السوري من جديد. شكرا أستاذ أحمد. كنتم مع علاء الدين حسو في برنامج أكثر قربا.